رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: وإن ملك نصابا صغارا في كتاب الزكاة. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمستمعين ولجميع المسلمين. يقول المصنف رحمه الله: وإن ملك نصابا صغارا انعقد حوله حين ملكه، لعموم قوله صلى الله عليه وسلم: ب40 شاة، لأنها تقع على الكبير والصغير، لكن لو تغذت باللبن فقط لم تجب لعدم السوم. وإن ملك نصابا صغارا، هذه مسألة لماذا هو المصنف ذكرها هنا وتعرض لها؟ هل يمكن أن يكون لدى الإنسان نصاب كل صغار؟ يقول مثال: لو أنه ورث من والده 10 شياه، وهذه الشياه أنتجت، طبعا لا نقول ورث من والده مثلا 40 شاه، وهذه الشياه أنتجت وصار لها نتاج. طبعا من حين ورث من والده 40 واستقرت في ملكه ابتدأ الحول في حقه هو. فلو افترضنا أن هذه 40 بقيت معه مثلا 8 أشهر أو 9 أشهر، ثم نتجت هذه 40 صغارا، ثم باع 40 الكبار ولم يبقى عنده إلا 40 الصغار، هل يجزي أن يخرج منها؟ هل يجزي أن يخرج الزكاة من الصغار؟ لا، باعها، اللي عنده باعها. هنا قالوا الحول منعقد، أليس كذلك؟ حتى لو افترضنا أنه باع 40 الكبار، ولكن الحول يبقى منعقدا ومستمرا، وبالنسبة لا يخرج من الصغار حتى لأن أصلا من شرط إخراج الزكاة أن تكون، إذا كانت من الضان أن تكون ما تم لها 6 أشهر، وإن كانت من المعز أن تكون ما تم لها سنة. فهذا هو أورد هذه المسألة لأجل هذا: وإن ملك نصابا صغارا انعقد حوله حين ملكه. فالحول ينعقد من حين ملكه له، وأما الإخراج فلا بد أن يتقيد بما هو مشترط، وهذا ليس في الغنم فقط، حتى في الإبل. ولذلك لا يجزي إخراج أقل من بنت مخاض في الإبل. بنت المخاض كم أتم لها؟ كم؟ 2 سنين، وبالتالي أقل منها ما يجزي إخراجه في الإبل. وكذلك في البقر لا يجزي إخراج أقل من تبيع، وهذا كله يعني مذكور في الزكاة. قال: لعموم قوله صلى الله عليه وسلم: في 40 شاة، لأنها تقع على الكبير والصغير، لكن لو تغذت باللبن فقط لم تجب لعدم السوم. أي ما في السن اللي يخرج منه، تثبت في ذمته، وإذا وصلت إلى السن أخرجها. نعم. طبعا تعرفون أنها إذا تغذت باللبن لم يتحقق فيها وصف السوم. قالوا لو كان عنده مثلا 5 من الإبل كبار، في أثناء الحول أبدلها ب15 من الإبل صغار، وكانت تتغذى باللبن الصغار هذه، فإنه لا زكاة فيها، مع أن الأصل أن 15 من الإبل فيها 3 شياه كما سيذكره المصنف بعد قليل. تفضل. وإن نقص النصاب في بعض الحول انقطع لعدم الشرط، لكن يعفى في الأثمان وقيم العروض عن نقص يسير كحبة وحبتين لعدم انضباطه، أو باعه ولو مع خيار بغير جنسه انقطع الحول، أو أبدله بغير جنسه لا فرار من الزكاة انقطع الحول بما تقدم ويستأنف حوله. أيوة، ذكر هنا ما ينقطع به الحول، ويذكر بعدها ما لا ينقطع به الحول. قال: أولا إذا نقص النصاب في بعض الحول انقطع. قلنا لو أن إنسانا
طبعا سنعيد المسألة اللي ذكرناها في الدرس الماضي، أن المال المستفاد الذي يستفيده الإنسان لا يخلو من 3 صور. إما أن يكون هذا المال الذي يستفيده الإنسان من جنس آخر غير الذي عنده، مثل كان عنده كما ذكرنا 40 رأس من الغنم، وفي أثناء الحول توفي والده وورث عن والده 5 من الإبل، فال5 من الإبل لها حول مستقل، وهذا بالإجماع لأنها جنس والغنم جنس آخر. النوع الثاني المال المستفاد المتولد مما عنده، المال المستفاد الذي تولد ونتج مما عنده، ومثلنا عليه بنتاج السائمة وربح التجارة. قلنا لو كان عنده 40 رأس من الغنم، هذه فيها الزكاة، ابتدأ حولها من 1 رمضان، ثم هذه 40 نتجت حتى وصلت مثلا إلى 130 في 1 رمضان من العام القادم، إذن يزكي كم؟ 130، لأن هذا النتاج هو متولد مما عنده. والأولى بالإجماع والثانية بالإجماع. بقي عندنا المسألة الثالثة، المال المستفاد من جنس ما عنده غير متولد مما عنده. مثال، عنده 40 رأس من الغنم في 1 رمضان، ولما مضت 6 أشهر من الحول استفاد من والده بعد وفاته 100 رأس من الغنم. واضح؟ عنده من قبل كم؟ 40، واستفاد من والده 100 رأس من الغنم. فال40 الأولى هذه لها حول مستقل، وال100 التي استفادها من والده يبدأ حولها من حين دخلت إلى ملكه. ولكن لو كان هذا المستفاد يكمل به النصاب فإنه يعد في النصاب. قالوا مثل ماذا؟ يقولون مثل واحد منا عنده 10,000، والمذهب على أن كل مال تستفيده جديد له حول مستقل، صح ولا لا؟ فلو أن عندك الآن 10,000، 10,000 هذه تزكيها بعد سنة من اليوم إذا بقيت ولم تصرف، بقيت في حسابك. افترضنا أنك الشهر القادم وفرت من راتبك 1000، 1000 الذي وفرته من راتبك في الشهر القادم لو نظرنا إليه مفرد لم يبلغ نصاب، صح ولا لا؟ لكن إذا ضمناه إلى 10 يبلغ نصاب ولا ما يبلغ؟ لكن متى تزكيه؟ لا، تزكيه لوحده. يعني مثلا اليوم تاريخه 28/10، عندي 10,000 مضى عليها سنة من الآن، وعندي 1000 ريال من راتب الشهر القادم و1000 من راتب الشهر اللي بعده. قالوا تضم هذا مع هذا في النصاب، لكن تزكي كل واحد في وقته، مع أنك لو نظرت إلى 1000 بمفرده هذا إيش؟ ما تجب فيه الزكاة. هذا تفصيل المذهب في هذه المسألة. وذكرت في الدرس الماضي أن هذا القول فيه عسر وعدم انضباط بالنسبة لعموم الناس، ولذلك المفتى به ووجه عند الحنابلة والذي يفتي به عامة العلماء اليوم أنك تحدد يوم في السنة وتنظر ما عندك من موجودات، سواء كانت مستفادة مرتبة أو مستفادة يعني شهر بعد شهر، وتنظر كم عندك من الموجودات وتزكي. هذا الذي عليه الفتوى اليوم. لماذا؟ لأنه هو الذي أيسر للناس وأضبط لهم. واضح في المال المستفاد هذا؟ طيب، وإن نقص النصاب في بعض الحول انقطع. مثال، قالوا واحد عنده 40 رأس من الغنم وبدأ حولها في 1 رمضان الماضي، ولما جاء اليوم جو ضيوف وذبح منها 2، ينقطع الحول مباشرة. طيب، لو افترضنا أن هذه 40 نتجت بعد يوم، قلنا ابدأ حول جديد من حين وصلت 40، وهذا لا إشكال فيه. طيب، قال لكن يعفى في الأثمان وقيم العروض عن نقص يسير كحبة وحبتين لعدم انضباطه. تذكرون في الدرس الماضي تعرضنا لمسألة، هل النصاب على التحديد ولا على التقدير؟ أيوة، قلنا أنه تحديد في بهيمة الأنعام وفي الخارج من الأرض، وتقدير في إيش؟ في الأثمان وعروض التجارة، وهذا مبني عليه المسألة هذه. يعفى في الأثمان وقيم العروض عن نقص يسير كحبة وحبتين لعدم انضباطه. فهم يقولون بالنسبة
للشيء اليسير في الأثمان وعروض التجارة فهذا يعفى عن النقص اليسير فيه لأنه من باب التقدير وقد يزيد وقد ينقص، فقلنا يعفى فيه عن الشيء اليسير. هذا الأمر الأول الذي ينقطع به الحول. طيب الأمر الثاني قال أو باعه ولو مع خيار بغير جنسه انقطع الحول. الأمر الأول إذا نقص النصاب، والأمر الثاني إذا باعه. طيب ممكن بعضكم يقول طيب البيع يمكن أن يدخل في نقص النصاب. قالوا نعم يمكن أن يدخل، لكن نقصد بنقص النصاب أن ينقص بسبب غير البيع، ينقص بسبب واحدة أو ثنتين ماتت، بسبب أنه ذبح منها، بسبب أنه أهدى منها. البيع هذا أمر آخر. طيب إذا باعه بغير جنسه ولو مع خيار بغير جنسه انقطع الحول. باعه بغير جنسه. طيب ليش قال بغير جنسه؟ لأنهم يعتبرون الذهب والفضة أي والتجارة أيضا من جنس واحد. جميل صحيح. طيب ولو كان عنده غنم وباعها بجنسها ما ينقطع الحول صح؟ لكن لكل منها إيش؟ حول مستقل، يعني إخراج الزكاة فيها لكل منها حول مستقل. كيف؟ يعني مثل واحد عنده 40 شاة، 40 شاة يعني من الضأن، تمام؟ ولنقول مثلا من اللي نسميها حري، وجاء بعد ما مضى من الحول 6 أشهر راح باعها وشرى نجدي 40 نجدي. قالوا الآن الحول لم ينقطع، الحول لم ينقطع، ولكن بالنسبة لل40 الحري هذه اللي مضى عليها 6 أشهر بعد 6 أشهر يخرج زكاتها، وهذه الجديدة هذه بعد سنة يخرج زكاتها. مضطرد يا شيخ، يجمعونها دائما في النصاب يفرقونها في الحول. نعم هذا مضطرد عندهم. طيب ليش قال ولو مع خيار؟ قال أو باعه ولو مع خيار. هذه مسألة مبنية على مسألة تأتي في البيوع، وهو هل البيع ينعقد من حين التلفظ الإيجاب والقبول ولا ينعقد بمضي الخيار؟ تعرفون أن الخيار مثلا عندنا خيار المجلس وخيار الشرط وخيار الغبن. فلو افترضنا مثلا خيار الشرط، أنا بعت على الشيخ سيارة وقال خلاص السيارة بجربها 10 أيام وإذا صارت تمام أتممنا البيع. طيب من متى يبدأ البيع؟ من الآن الكلام أنا وياه ولا من بعد 10 أيام؟ أيوة هذا هو. فلذلك قال أو باعه ولو مع خيار. ليش؟ لأن المذهب يقرر أن الملكية تنتقل من الإيجاب والقبول، من الإيجاب والقبول. طيب قالوا والخيار؟ قالوا الخيار إذا ردها خلاص انتهى البيع، إذا ردها بخيار الشرط أبطلنا البيع السابق، لكنه قد انعقد من ذلك الحين. هذا المصنف لما قال ولو مع خيار. طيب الثالث قال أو أبدله بغير جنسه لا فرارا من الزكاة انقطع الحول. إذن الأول إذا نقص النصاب، والثاني إذا باعه، والثالث إذا أبدله بغير جنسه، بغير جنسه. مثل الصورة اللي ذكرناها، عنده 40 رأس من الغنم راح استبدلها ب30 رأس من البقر، ينقطع حول الغنم خلاص. وبالنسبة للغنم هذه ما عاد تجب فيها الزكاة. في الصورة اللي قبل قليل قلنا لا، لو أبدل 40 نجدي ب40 حري صارت الزكاة ثابتة هنا وهنا، لكن في الصورة هذه زكاة الغنم انتهت. لماذا؟ لأن حولها لم ينتهي. وبالنسبة لزكاة البقر تبدأ من حين ملكها. نعم تفضل. إيه أيوه، أو باعه بغير جنسه ينقطع الحول. بجنسه لا، ذكرنا الحول يستمر، ولكن لكل شيء حوله المستقل. نعم. أيوه هذا قيد مهم. لماذا قال لا فرارا من الزكاة؟ لأنه إذا كان باعه أو أبدله أو تصرف شيئا من التصرفات هذه لقصد أن يفر من الزكاة فيقول لا تسقط عنه الزكاة. لماذا؟ معاملة له بنقيض قصده. مثال شخص لما مضت 10 أشهر على حول الغنم أو حول البقر الذي عنده أو حول الأثمان، قال أنا سأبيع البقر ليخرج من مسألة الزكاة. فهنا طبعا كيف نعرف هذا؟ أيوه يرجع إلى قصد الشيخ وقصد الإنسان ونيته. نعم. الشيخ كان عنده 40 إيه واستبدل 20 بجنسها. إيه
استبدل 20. مثلا عنده 40 حري و20 منها استبدلها بالنجدي، هذا كيف يزكيها؟ يزكي 20 ولا يزكي 40؟ هو كان عنده 40. تمام. استبدل 20 منها. أيوة، فبقي عنده 40. لا، بقي عنده هو النصاب اللي عنده كلها 40. تمام. و20 استبدلها. أيوة بقي. أيوة. كيف يزكيها؟ استبدلها بجنسها. استبدلها بجنسها. هذه تضم إليه. هذه تضم الآن. هل النصاب انقطع؟ هل النصاب هل لا تزال 40 هذه نصاب ولا لا؟ باقي 40. أنا فهمت منك تقول مثلا عنده 40، 20 أبقاها و20 استبدلها. طيب 20 هذه اللي أبقاها مع 20 المستبدلة أليست نصاب؟ طيب الحين متى نحسب حولها؟ المذهب يقرر أن حول 20 الأولى من حين ابتدأ 40. وإذا مضى عليه الحول 20 الأولى كيف أزكيها وهي الآن نقص نصابها مع المستبدل؟ ثبتت في ذمته، هكذا يقولون، ثبتت في ذمته سابقا. أي هي ثبتت في ذمته، ولذلك بعد قليل ستأتينا مسألة: هل الزكاة متعلقة بعين المال ولا بالذمة؟ وصاحب الروض حاول يجمع بينها، قال لها تعلق بعين، هي تتعلق بعين المال ولها تعلق بالذمة. يعني إذا خلص حول 20 الثانية، إذا خلص الحول 20 المستبدل يخرج واحدة بس. واحد. نعم. عن 20 الثانية والثابتة في ذمته. والثابتة في ذمته. أحسنت. أي نعم. إذا بدلها 40 ب 40 تمام. أي. أخرج الحول وأخرج بعد 6، لأنه مر 6 أشهر عن 40 الأولى. أي. بعد 6 أشهر أخرج الواحد، أصبحت 39 نقص. نعم. بعد 6 شهور ما يزكي، صح؟ أيوة. إذا قلنا أنها متعلقة بعين المال، بعد قليل سنقول هالمسألة هذه، إذا كنا متعلقة بعين المال وأخرج منها خلاص انقطع الحول، صح ولا لا؟ لأن كانت عندها 40 ونقصت. إذا قلنا متعلقة بالذمة نقول لا، ثبتت في ذمته ويجب عليه إخراجها. صاحب الزاد هنا قال هي في عين المال، تجب في عين المال ولها تعلق بالذمة. يريد أن يقول هي في عين المال، لكن لو نقص، لو افترضنا في الصورة هذه إننا قلنا لو طلعها نقص النصاب، نقول لا، قد ثبتت في ذمتك فأخرجها. أي. إلا في ذهب بفضة وبالعكس، لأنهما كالجنس الواحد ويخرج مما معه عند الوجوب. وإذا اشترى عرضا لتجارة بنقد أو باعه به بنى على الحول الأول، لأن الزكاة تجب في قيم العروض وهي من جنس النقد. وإن قصد بذلك الفرار من الزكاة لم تسقط، لأنه قصد به إسقاط حق غيره فلم يسقط كالمطلق في مرض الموت. نعم. قال ويستأنف حولا في الصور السابقة الثلاثة التي انقطع فيها الحول، إلا في ذهب بفضة وبالعكس، لأنهما كالجنس الواحد ويخرج مما معه عند الوجوب. الذهب والفضة، وسيأتي أن عروض التجارة يجعل حكمها واحد، ولذلك لما يزكي الإنسان ما عنده فهو سيجمع ما كان عنده من قيمة الذهب والفضة وعروض التجارة، ثم يحسبها حسبة واحدة ويخرج زكاة عنها. قال ويخرج مما معه عند الوجوب، يعني لو كان اللي عنده وقت وجوب إخراج الزكاة فضة يخرج فضة، وإن كان الذي عنده ذهب يخرج ذهب، وهكذا. قال وإذا اشترى عرضا لتجارة بنقد أو باعه به بنى على حول الأول. فلو قلنا شخص كان عنده مثلا 20,000 في 1 محرم، هذه فيها كم؟ فيها زكاة بالإجماع، يعني سواء اعتبرنا نصاب الفضة ولا نصاب الذهب. في أثناء الحول باع أو دخل في بيع أو شرية، يعني مثلا اشترى محل سوبر ماركت وقام بتأثيثه، وأيضا صار عنده دخل من هذا المحل. طيب بالنسبة لما هو في هذا المحل متى نحسب حوله؟ من متى؟ من 20 الأولى، من 20 الأولى، لأن هذا يعتبرونه من نتاجها، هذا المحل هذا يعتبرونه ناتجا عن 20,000 السابقة. قال وإذا اشترى عرضا لتجارة بنقد أو باعه به بنى على حول الأول، لأن الزكاة تجب في قيم العروض وهي من جنس النقد.
وهل العروض التجارة هل تخرج الزكاة من قيمتها ولا من أعيانها؟ من قيمتها، لا خلاف في ذلك، أن عروض التجارة لا تخرج الزكاة من أعيانها. يعني ما تجي تخرج مثلا حليب ولا رز ولا زكاة، لا، تحسب الموجود ثم تنظر في دخلك فيه وتخرج منه الأصول الثابتة مثل الدواليب والثلاجات أي شيء ثابت، يعني الأصول الثابتة يسمون لها، تنظر في الغلة المستفادة وتخرج الزكاة فيها. قال وإن قصد بذلك الفرار من الزكاة، قصد بإيش بذلك؟ يعود على ماذا؟ أيوة، الإبدال أو البيع. إذا قصد بذلك يعني بالإبدال أو البيع والشراء الفرار من الزكاة لم تسقط، لأنه قرر قبل قليل قال لا فرارا من الزكاة. طيب لو قصد بهذا الفعل أن يفر من الزكاة فنقول لا تسقط الزكاة، لأنه قصد به إسقاط حق غيره فلم يسقط كالمطلق في مرض الموت. وهنا قاعدة عند الفقهاء أن التحيل لإسقاط الواجب أو ارتكاب المحرم تحيل باطل. وهل هذا يكون في آخر الحول ولا حتى لو كان في وسطه؟ يعني الإبدال والبيع هل هو مقيد بما لو حصل في آخر الحول ولا حتى لو حصل في وسطه؟ أيوة المذهب نعم. وابن قدامة في المغني والحجاوي تبعه في الإقناع قالوا إذا كان في آخر الحول. ليش قالوا إذا كان في آخر الحول؟ لأن التهمة في حقه تكون قوية. قالوا لأن إذا كان في آخر الحول صارت التهمة قوية أنه قصد أن يفر من الزكاة، بخلاف ما لو حصل في وسط الحول. نعم. التحيل لإسقاط الواجب أو ارتكاب المحرم تحيل باطل. نعم. يقول فإن ادعى عدم الفرار وثم قرينة عمل بها وإلا فقوله. إذا ادعى هو أني ما فعلت هذا لأفر من الزكاة فنقبل قوله. قالوا نعم. هل لابد من اليمين ولا يكفي بدون يمين؟ بلا يمين. نعم بلا يمين. أحسنت. تفضل. وإن أبدله بنصاب من جنسه ك40 شاة بمثلها أو أكثر بنى على حوله، والزائد تبع للأصل في حوله كنتاج فلو أبدل 100 شاة ب200 لزمه شاتان إذا حال حول 100. وإن أبدله بدون نصاب انقطع. هذا مبني على الإبدال ذكرناه سابقا، إذا أبدله بجنسه وإذا أبدله بغير جنسه. فلو كان الإبدال بنفس الجنس وكان المبدل نصاب فنقول أنت الآن ستنظر إلى أن هذا جنس واحد والإبدال حصل لنفس الجنس، والعدد هذا كله يضم إلى العدد الأصل، إلى العدد الأصل، سواء أخرجته في وقت الأول أو أخرجته في وقتين متفاوتين. ولكن بالنسبة لو أبدله بأقل من نصاب، أبدله بأقل من نصاب. كيف أبدله بأقل من نصاب؟ مثال كان عنده 20 حري، ولكن لما جاء يبغى النجدي قالوا النجدي الشاة من النجدي تساوي شاتين من الحري، فأخذ 20 من النجدي، الآن انقطع النصاب. وتجب الزكاة في عين المال الذي لو دفع زكاته منه أجزأت، كالذهب والفضة والبقر والغنم السائمة ونحوها، لقوله صلى الله عليه وسلم في 40 شاة وفيما سقت السماء العشر ونحو ذلك. وفي الظرفية وتعلقها بالمال كتعلق أرش جناية برقبة الجاني، فللمالك إخراجها من غيره والنماء بعد وجوبها له، وإن أتلفه لزمه ما وجب فيه وله التصرف فيه ببيع وغيره. فلذلك قال ولها تعلق بالذمة أي ذمة مزكي لأنه المطالب بها. نعم. هذه المسألة المشهورة التي يعني حتى الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع وغيره قالوا هذه مسألة مشكلة، وكذلك فقهاء الحنابلة اختلفوا في فهمها وضبطها هذه المسألة. ولذلك في المذهب فيها 3 روايات، وبعضهم يقول أقوال وليست روايات. الأولى، وفيها مسألة هنا مهمة، وهي
أن الفقهاء لما قلت لكم قبل قليل أنه أشكلت عليهم هذه المسألة، حتى أشكل عليهم حكاية القول فيها. فالقول الأول فيها أن الزكاة تجب في عين المال، وهذا نقله الجماعة عن الإمام أحمد، وذكر الموفق بن قدامة والشارح أبي عمر أنها الرواية الظاهرة عند الأصحاب أنها تجب في عين المال، بل نص الشارح في الشرح الكبير على أن هذا رواية واحدة، يقول ما في المذهب إلا هذه الرواية. وهذا اللي يسمونه اختلاف الفقهاء أو اختلاف أصحاب المذهب في حكاية المذهب. كيف يعني؟ يجيك مثلا ابن قدامة فيقول المذهب في هذه المسألة رواية واحدة، ويأتيك ابن تيمية فيقول القول في هذه المسألة في المذهب على روايتين أو على قولين، فيختلفون في حكاية المذهب في المسألة. إذن هذا القول الأول أن الزكاة تجب في عين المال، قلت نقله الجماعة عن الإمام أحمد، وذكر الموفق والشارح أنها الرواية الظاهرة عند الأصحاب. القول الثاني أنها تجب في الذمة، وهذه اختارها الخرقي، اختارها من فقهاء الحنابلة الإمام الخرقي. والقول الثالث الذي ذكره هنا أنها تجب في عين المال ولها تعلق بالذمة، وهذا ذكره أبو يعلى، وقرر شيخ الإسلام أنه هو المذهب، ونقله ابن رجب وقرره الحجاوي. فهذا الخلاف في هذه المسألة. طبعا كيف نقول في عين المال وكيف نقول في الذمة؟ قالوا في عين المال إذا عندك 40 رأس من الغنم وأخرجت منها شاة، فيجب أن تخرج من 40 هذه، هذا إذا قلنا أنها في عين المال. طيب إذا قلنا أنها في الذمة يمكن أن تشتري شاة وتخرجها، واضح؟ ولذلك ذكر هنا المصنف 4 أمور تترتب على هذا. نعيد قراءة العبارة: وتجب الزكاة في عين المال الذي لو دفع زكاته منه أجزأت. ليش أتى بالعبارة هذه؟ لماذا قال الذي لو دفع زكاته منه أجزأت؟ أيوة أحسنت، حتى يخرج بعض الأموال التي لا يصح إخراج الزكاة منها. 5 من الإبل ما تخرج إبل، تخرج شاة، 10 تخرج شاتان، 15 تخرج 3، 20 تخرج 4، فما تخرجها منها. كذلك عروض التجارة اللي ذكرناها قبل قليل لا تخرج من أعيان عروض التجارة بل تخرج من قيمتها. والثالث المعادن من غير الذهب والفضة، هذه تقيم ولا تخرج من المعدن. يعني واحد مثلا حفر وحصل معدن من النحاس أو الزنك أو الرصاص، ما نقول خرج الزكاة من هذا المعدن نفسه، تخرجه من إيش؟ من قيمة المعدن. نعم. فهذه العبارة لما أتى بها كان يقصد مثل هذا: الذي لو دفع زكاته منه أجزأت. كالذهب والفضة، هو الآن يمثل على ماذا؟ على ما يجزي دفع الزكاة منه. الذهب يجزي أن تدفعها منه، والفضة تدفعها منه، والبقر والغنم والسائمة، ولم يذكر اللي بعدها وهي الحبوب والثمار. نعم. طيب يا شيخ، لو كان معه 40 أي مضى وقت من الحول وباع 5 منها، وقبل بلوغ الحول فترة بسيطة اشترى 5، صار معه 40، هل يزكي ولا؟ أعيد معه 40. نعم. بدأ الحول معه تمام. فترة بسيطة وباع 5، صار وسقط منه قطع الحول. أي وقبل بلوغ الحول فترة بسيطة اشترى 5، صار معه. لا خلاص انقطع الحول، انقطع الحول. لكن نقيدها بالمسألة اللي ذكروها أن لا يفعل هذا فرارا من الزكاة. لاحظ اللي قبل قليل قالوا باعه أو أبدله، يعني في نفس الوقت، واضح؟ باعه يعني يتم البيع أو الإبدال في نفس الوقت. ولذلك سيذكرون بعد قليل مسألة، وهي أنه يعفى في الزكاة عن النقص اليسير في الحول، مثل لو نقص أقل من يوم، من 6 ساعات أو نحوها. لكن لو افترضنا أن الحول اليوم يعني مضى على الحول مثل اليوم مضى 6 أشهر، فباعه اليوم وبعد 3 أيام أو بعد أسبوع أو بعد شهر اشترى، فنقول لا، بالنسبة للأول انقطع، انتهى، انقطع، إلا إذا كان فرارا من الزكاة. واضح ولا بقي في ضم الآن الخمسة الجديدة في مسألة الشيخ إلى الحول، إلى النصاب، يكتمل النصاب. إيه بس إن اكتمل بعد انقطاع الحول. لابد أن نفرق بين صور المسائل هذه. صورة المسألة اللي قلنا تضم وش هي؟ أنه باع واشترى مباشرة. جيت أنا عندك شيخ عبد الله
وعندي أنا هذه 40 الحرية وأبدلتها من عندك ب40 نجدية، 40 في نفس الوقت، حتى لو افترق مثلا 3-4 ساعات نقلها وكذا ما تؤثر هذه. فقالوا هنا الحول واحد، نبني على الحول، سواء قلنا يخرجه باعتبار الحول السابق ولا باعتبار الحول الجديد. تمام. لكن لو أنني أنا أبدلت، ذكرتها قبل قليل، لو أنني أبدلت 40 ب20 من عندك، أي انقطع الحول اتفاقا. طيب لو أنني أبدلت 40 أو اشتريت من عندك مثلا 50 واستمرينا على الحول السابق، صح ولا لا؟ وبعد شهرين تزوج ولدي وذبحت 10 ولا 20 منها، ينقطع الحول ولا ما ينقطع؟ ينقطع. فهذه انقطاع الحول واضح، تصور صورته واضحة، أن انقطاع الحول في أي وقت إذا لم يقصد به الفرار من الزكاة فهو مؤثر. نعم. قال كالذهب والفضة والبقر والغنم السائمة ونحوها، لقوله صلى الله عليه وسلم في 40 شاة شاة، وفيما سقت السماء العشر ونحو ذلك، وفي للظرفية. كيف في للظرفية؟ يقولون الحديث يقول في 40 شاة يعني فيها هي من عينها، ويقول فيما سقت السماء العشر يعني من أعيانها، إذا أخرجت الحب والثمر هذا تخرجها من عينه. وتعلقها بالمال كتعلق أرش جناية برقبة الجاني. الآن لو أن شخصا عنده عبد، وهذا العبد جنى جناية، طبعا قديما لما كانوا العبيد متوافرون فتجد مسائلهم دائما موجودة في كل باب وفي كل كتاب. فهذا السيد كيف يفعل؟ الآن أنا عندي عبد وهذا العبد جنى جناية، وجاء صاحب الجناية يطالب بحقه، فالسيد يخير بين إيش؟ بين المال وبين رقبة العبد يعطيه. أيوة، بين أن يدفع له العبد، هذا أمر أول. الأمر الثاني بين أن يبيع العبد ويدفع له منه. طيب والأمر الثالث؟ أيوة، أن يدفع من عنده ويحمل العبد ذلك. فهذه 3 أمور ذكروها. فيقول هنا نقيس هذه المسألة اللي هي تجب الزكاة في عين المال ولها تعلق بالذمة على جناية إيش؟ العبد. قال وتعلقها بالمال كتعلق أرش جناية برقبة الجاني. فللمالك إخراجها من غيره، هذا ينبني على ماذا؟ على أنها متعلقة بالعين ولا بالذمة؟ أيوة، فللمالك إخراجها من غيره. إذا قلنا في العين تخرجها من عين المال. طيب ثانيا والنماء بعد وجوبها له، النماء بعد وجوبها له. كيف؟ قالوا مثال شخص كان يملك 40 رأسا من الغنم وحال الحول عليها، وكان يجب أن يخرج الزكاة وتأخر في إخراج الزكاة، ثم نتجت هذه 40 حتى زادت. فإذا قلنا أنها متعلقة بعين المال كم يخرج؟ وإذا قلنا أنها متعلقة بالذمة كم يخرج؟ إذا قلنا أنها متعلقة بالذمة وجب إخراج 40 بغض النظر عن النتاج، صح؟ وإذا قلنا أنها متعلقة بعين المال وجب أن ينظر إلى النتاج عند الإخراج. قال والنماء بعد وجوبها له، والنماء بعد وجوبها له، فما حسبوه مضافا إليها فهو له. طيب ثالثا وإن أتلفه لزمه ما وجب فيها. يعني لو في الشاه مثلا كانت قيمتها 1000 وأتلفها، فما الذي يلزمه؟ إذا قلنا متعلقة بعين المال ما يلزم شيء، إذا قلنا متعلقة بالذمة يلزمه إيش؟ 1000. نعم. وله التصرف فيه ببيع وغيره. هذه 4 مسائل بنوها على مسألة أن الزكاة تجب في عين المال وأن لها تعلقا بالذمة، وهي أن المالك يجوز أن يخرجها من غيره، وأن النماء بعد وجوبها له، وأن التلف يلزمه ما وجب فيه، وأن له التصرف فيه ببيع وغيره. حتى لو كان التلف من غيره. أي حتى لو من غيره. نعم. يعني بآفة سماوية أو شيء. أي صحيح، خلاص قال وجبت. نعم. فلذلك قال ولها تعلق بالذمة. العبارة الآن لمن؟ العبارة البهوتي، يقول البهوتي
فلذلك قال يعني من الحجاوي ولها تعلق بالذمة أي ذمة المزكي لأنه المطالب بها. فكأن البهوتي رحمه الله هنا هذه الثمرات التي ذكرها الأربع ذكرها يريد أن يبين لك لماذا الحجاوي قال ولها تعلق بالذمة. نعم تفضل. ولا يعتبر في وجوبها إمكان الأداء كسائر العبادات، فإن الصوم يجب على المريض والحائض، والصلاة تجب على المغمى عليه والنائم، فتجب في الدين والمال الغائب ونحوه كما تقدم، لكن لا يلزمه الإخراج قبل حصوله بيده. ولا يعتبر في وجوبها أيضا بقاء المال، فلا تسقط بتلفه فرط أو لم يفرط كدين الآدمي، وإلا إذا تلف زرع أو ثمر بجائحة قبل حصاده وجداد. ولا يعتبر في وجوبها يعني في وجوب الزكاة. قال لا يعتبر أمرين: الأمر الأول إمكان الأداء، لا يعتبر فيها إمكان الأداء. يقول وطبعا هذا يرتبون على مسألة أن الزكاة تجب في الذمة، ولذلك هم لما مر معنا سابقا أنهم يحسبون الديون التي لك عند الآخرين عليك، يعني أنها محسوبة ضمن إيش؟ ضمن النصاب اللي عندك، ويجب عليك أن تخرج الزكاة منها. ولذلك قال هنا تجب في الدين وفي المال الغائب ونحوه، ولا يلزمه الإخراج قبل حصوله بيده. ذكرنا في الدرس الماضي أن الدين إما أن يكون للإنسان وإما أن يكون عليه، فالمذهب أن الديون التي تكون لك عند الآخرين بغض النظر سواء كان الآخر الذي دينك عنده موسر أو معسر أو مماطل أو جاحد أو غيرها، فهي محسوبة ضمن النصاب الذي عندك ويجب أن تخرج الزكاة عليها. طيب والمال الغائب، قالوا لو افترضنا أن ماله غائب عن بلده، يعني واحد مثلا عنده مزرعة في بلد في أفريقيا، وهذه المزرعة فيها غنم ولا فيها إبل، فهذا المال غائب عن بلده، لكن متى استقرت الزكاة فيها وحال عليها الحول يجب الإخراج، حتى لو لم يصل إليها، يمكن ما راح إلا بعد 2 3 قلنا تنظر فيها، فلا بد أنك عندك معرفة بها، كم كانت في السنة الأولى وكم كانت في السنة الثانية وكم كانت في السنة الثالثة. وهذه المسائل مبنية على العبارة اللي ذكرها لها تعلق بالذمة، لأن لو قلنا أنها في عين المال يمكن ما نجب عليه إلا زكاة سنة واحدة ويكون النصاب بعدها نقص، لكن لما قلنا أنها متعلقة بالذمة بغض النظر نقص النصاب أو لم ينقص. واضح؟ ولا يعتبر في وجوبها أيضا بقاء المال، فلا تسقط بتلفه فرط أو لم يفرط. يقولون مثال إنسان عنده 5 من الإبل ومضى عليها الحول، وكان يجب أن يخرج منها أن يخرج شاة، تمام، ولكنه لم يخرج شاة، ثم أن هذه الإبل تلفت، جاءها صاعقة مثلا وماتت كلها، فهل نعذره بعدم إخراج الزكاة؟ لا، قالوا الفريضة قد استقرت في حقه في ذمته. فهذه كلها مسائل مبنية على هذه القاعدة. نعم. قال إلا إذا تلف زرع أو ثمر بجائحة قبل حصاد وجذاذ. لماذا؟ قالوا لأن الزكاة بالنسبة للزروع والثمار متى تستقر في الذمة؟ أيوة، إذا وضعت يسمونها في البيدر، يعني في الجرين، فإذا وضعت في الجرين استقرت فيها الزكاة. وأما قبل وضعها في الجرين فإن الزكاة لا تعتبر قد استقرت فيها. تفضل. الزكاة إذا مات من وجبت عليه كالدين في التركة، لقوله صلى الله عليه وسلم: فدين الله أحق بالوفاء. فإن وجبت عليه دين برهن مضاق المال قدم، وإلا تحاص ويقدم نذر معين وأضحية معينة. هذه مسألة الحقوق المتعلقة بالتركة، والزكاة أين موضعها؟ في الديون. والحقوق المتعلقة بالتركة أولا مؤن التجهيز، ثم الدين ثم الدين المتعلق بعين التركة، ثم الديون المرسلة، ثم الوصية، ثم توزيع الميراث. هذه 5 حقوق، فأيها أولا نبدأ به؟
نبدأ بمؤن التجهيز ثم ننتقل إلى الديون المتعلقة بعين التركة، ثم الديون المرسلة. والديون المرسلة نوعان: ديون لله وديون للآدميين. والزكاة من الديون التي لله جل وعلا، ولذلك قال: والزكاة إذا مات من وجبت عليه كالدين في التركة، يعني تعامل معاملة الدين في التركة، لقوله صلى الله عليه وسلم: فدين الله أحق بالوفاء، يعني تخرج من وين؟ تخرج من رأس المال، من التركة كاملة تخرج من رأس المال. فإن وجبت وعليه دين برهن وضاق المال قدم. إيش اللي يقدم؟ الدين الذي برهن، لأن مرتبته قبل الدين المرسل. وإلا تحاصى. إيش معنى المحاصة هنا؟ أيوة المزاحمة، يعني أن ننظر كم حق الدين المتعلق بعين التركة، وننظر كم حق الزكاة هذه، ثم نخرج من هذا مبلغا ومن هذا مبلغا. قالوا: فلو كان عليه زكاة قدرها 1000 وعليه دين مرسل 10,000 ومجموع التركة 5500، كم اللي عليه؟ إيش قلنا؟ عليه زكاة 1000 ودين 10,000 والتركة 5500، نأخذ النصف. فبالنسبة للزكاة نحسب لها كم؟ 500، والدين 5000، فيصير عندنا محاصة الآن. واضح معنى المحاصة؟ إذن المحاصة معناها التقدير بأن نجعل لهذا النصف وهذا النصف، أو نجعل لهذا الثلث وهذا الثلث، أو لهذا الربع وهذا الربع، حسب النظر إليها. أعيد المثال مرة أخرى، أحس الشيخ أنس ما فهمه. أقول: لو أن شخصا توفي ولما جئنا نظرنا إلى تركته وجدناها 5500 ريال، ونظرنا إلى ما عليه من ديون فوجدنا عليه زكاة ثابتة في ذمته ما أخرجها قدرها 1000، وعليه دين قدره 10,000. كم المجموع؟ 11,000، صح ولا لا؟ والتركة كم؟ 5500. نعطي صاحب 10,000 كم؟ 5,000، نصف حقه، صح؟ ونخرج من الزكاة 500، نصف الواجب. فنكون جعلنا هنا محاصة، أخرجنا النصف هنا وأخرجنا النصف هنا. طيب، قال: ويقدم نذر معين وأضحية معينة. يقدم على ماذا؟ على الزكاة. والنذر المعين مثاله: شخص قال: لله علي نذر إن تزوجت هذا العام أن أذبح شاة مثلا. فالآن هو نذرا معينا بالنسبة لمسألة الرهن حددها، والمقدار المخرج حدده، فهذا اسمه نذر معين. فلو أن هذا الشخص الذي نذر هذا النذر توفي، لو افترضنا أنه توفي، ولما جئنا وجدنا أن عليه زكاة واجبة وعليه هذا النذر الذي لم يوفيه، وش نقدم؟ النذر. واضح؟ قال: وأضحية معينة. الأضحية المعينة طبعا تعرفون الأضحية تتعين بالتعيين أو بالتقليد. التعيين أن تأتي مثلا إلى شاة، عندك مثلا 40 شاة، فتأتي إلى الشاة هذه وتقول: هذه الشاة أضحيتي. أو بالتقليد تضع في عنقها شيء، أو تضع فيها علامة، أو تضع فيها بخاخ أو شيء، فتصبح هذه الشاة معروفة أنها أضحية. فلو افترضنا أن هذا الذي عين هذه الأضحية توفي وعليه زكاة لم يخرجها وعنده أضحية معينة، أيها نقدم؟ لو قلنا هذه الشاة هي اللي ممكن إخراجها بالزكاة، قلنا لا، نقدم الأضحية ونؤخر الزكاة. هذا معنى عبارة المصنف. نعم، تفضل. طيب، هنا مسألة مهمة قبل أن نبدأ في باب زكاة بهيمة الأنعام، وهي أنهم يقولون الأموال، وهذه ذكرتها لكن نعيدها لأهميتها. الأموال التي تجب الزكاة فيها تقسم باعتبارات، أهمها في باب الزكاة اعتباران. الاعتبار الأول باعتبار كون الأموال ظاهرة أو باطنة، وهي قسمان. الأموال الظاهرة وهي التي يراها الناس، مثل الغنم والإبل والبقر والحبوب والثمار، يراها الناس. والأموال الباطنة التي لا يراها الناس، التي من صفتها أن يكنزها الناس، مثل النقود والذهب والفضة ونحوها. طيب، ما الذي يترتب على هذا الأمر، على أن تقسيم الأموال إلى ظاهرة وباطنة من مسائل في الزكاة؟ تعلقها بالعين وبالذمة.
أيوة، هذا هو أبرز أثر، أن الظاهر يجب أن يخرج ولي الأمر من يجب الزكاة، ولذلك يقولون الأموال الظاهرة هي التي يجب فيها على ولي الأمر إخراج السعاة لجلب الزكاة، بخلاف الأموال الباطنة. بعضهم استشكل قال لنا اليوم لو قلنا أن ولي الأمر ما يخرج إلا السعاة إلا في الأموال الظاهرة، طيب الناس الأموال الظاهرة صارت قليلة عندهم، وصار الأكثر الأموال الباطنة، صار عندهم عقارات وسكوك ما حد يعرفها، وعندهم فلوس وعندهم كذا. طيب فهذه أموال باطنة، إذا قصرنا الأمر على الأموال الظاهرة أصبح عندنا إشكال في الأموال الباطنة. لكن هذا الذي يجري عليه العمل قديما وأظن حتى الآن، ما يتعلق بالأموال الباطنة هذه أمرها إلى الناس، إلا أن مصلحة الزكاة والدخل أظنها تدخلت الآن بمعرفة أموال الناس، الذي عليه زكاة لابد أن يفرض عليه قدر في هذه الأموال، فأظنها عالجت الإشكالية. طبعا ما عندي أنا اطلاع واسع على طريقة عملها، لكن أظن هذا بالنسبة للأموال الظاهرة والباطنة. التقسيم الثاني الأموال التي تجزئ إخراج الزكاة من أعيانها، والأموال التي لا يجزئ إخراج الزكاة من أعيانها، وذكرناها قبل قليل. فذكرنا أن الإبل والبقر والغنم والحبوب والثمار هذه تخرج من أعيانها، إلا الإبل فيما هو أقل من 25 فتخرج من الشياه. وبالنسبة للذهب والفضة ملحقة. وبالنسبة لعروض التجارة والإبل أقل من 25 والمعادن التي من غير الذهب والفضة تخرج الزكاة من قيمتها ولا تخرج من أعيانها. نعم. أي تفضل. مات شخص ولديه 5 أبناء وكان لا يخرج الزكاة، هل على الأبناء أن يخرجوا زكاة مما ورثوه منه ولا؟ هذا من الديون، هذه من الديون، وذكرنا أنها دين لله وهي مقدمة على قسمة التركة. نعم، يجب عليهم أن يخرجوا الزكاة قبل أن يقسموا التركة، لأن ذكرنا أن الحقوق المتعلقة بالتركة 5: مؤن التجهيز، الديون المتعلقة بعين التركة، الديون المرسلة وهي لله وللآدميين، والديون التي لله يدخل فيها الزكاة والكفارات والنذور وغيرها، ثم الوصية، ثم قسمة التركة. فدرجة قسمة التركة متأخرة عن تلك. عاد يجتهدوا حسب قدرهم واستطاعتهم، يعني يجتهدوا في الإخراج قدر ما يستطيعون. شوف يعني أن تقول هو يشتري سيارات مشتري آخر، هل هو يرصدها؟ نرجع إلى الأعم الأغلب، ولذلك سيذكرون بعد قليل حتى في مسألة السائمة في بهيمة الأنعام العبرة بأكثر الحول. فنقول نرجع أولا إلى نيته، هل نيته هي القنية ولا نية التجارة؟ وعند الفقهاء مسألة، وهي أن القنية تقطع حكم التجارة. تمام؟ القنية تقطع حكم التجارة. كيف؟ يعني مثل ما ذكر الشيخ، واحد اشترى أرض وكان ناويها للتجارة، يعني يتركها حتى تزيد ويرتفع ثمنها ثم يبيعها. أثناء هذا قال خلاص أنا سأتركها وأبني فيها منزل لأولادي. فالآن القنية هذه، نية القنية قطعت حكم التجارة السابق، حتى تعيدها إلى التجارة مرة ثانية يقولون لا بد من عرضها في الأسواق وفي الأماكن التي محل التجار. أيوة، الآن بجيك على المسألة. فهذه المسألة اللي ذكر الشيخ، يعني مسألة الشخص يشتري سيارة في نيته أنه يتاجر فيها، إذا جاء مثلا اشتراها ب20، إذا جاء 22 يبيعها، ما جاء الآن 22 فجلس يستعملها 2 3 4 أشهر حتى يأتي فيها مثلا المبلغ الذي يقصده، صح ولا لا؟ فأيهما الآن، هل نيتها التجارة ولا نيتها القنية؟ طيب انقطع حكم التجارة ولا ما انقطع؟ أيوة، هذه ذلك ترجع إلى مسألة النية. نقول بالنسبة للسيارة هذه التي معك، إن نويت أنت باستعمالها أن تقطع حكم التجارة،
فإنها تصبح للقنية وينقطع حكم التجارة عنها. وإن كنت تقول لا أنا ناوي فيها التجارة ولكن استعملها مدة محددة ثم فيبقى حكم التجارة ساريا بحقه. ولذلك الفقهاء يسهلون في انقطاع نية التجارة إلى نية القنية، ويشددون في انقطاع نية القنية وتحويلها إلى التجارة. يقولون بالنسبة للتجارة إذا كنت تنوي شيء للتجارة وفي أي وقت أردت أنك تقطع حكم التجارة تنقطع النية ولا يصبح هذا المال مالا زكويا. ولكن إذا كان عندك مال هو للقنية ثم أردت أن تحوله للتجارة ما نقول بنيتك حوله، مجرد النية لا، لكن هناك مجرد النية انقطع. طيب إيش يزيدون؟ قالوا تروح تحطه مثلا إذا كان عقار تضعه في مكاتب العقار تعلن عنه، إذا كان سيارة تحطها في الحراج، تعرضها للتجارة، لابد من النية مع عرضها للتجارة. طيب ما ودنا ندخل باب زكاة بهيمة الأنعام ونترك، فنقف هنا لأن هذه متصلة وما يمدينا نأخذ فيها كثير. والله أعلم. صلى الله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.